كاع استهدفوني بالكلام ديالهم وجاوبوني، انا ما هضرتش معاهم، ولكن ما كتكلمي على لطيفة احرار. ماشي غير هي، ماشي غير هي. لطيفة احرار ما قالت عيب، قالت ودي من حقنا نعبروا على موقفنا من قضية معينه، ولكن بلا ما نجرحوا في الناس. لا ماشي قالت هكا. انا باقا كنتذكر شنو قالت بالضبط. اش قالت؟ قالوا لها انا بديت نقلقل حتى انايا. قالوا لها سيدي واش في اعتقادك فاطمة والشاي جرحات المخرجين؟ قالت لهم ايه. ايه. ايوا لا ما جرحتش انا. الله ودي ملي كتقولي المخرجين شواد. لا قلت اغلبوا ملي كتكون عندنا 60 راه كنهضروا على 40 وكيبقاو واحد 20 زوينين. اسمح لي واخا حنا نمشيو 40. انا حريصة على اش كنقول وعلى كلامي وكنعرف شنو كنقول. قلتي اغلب المخرجين شواد. شواد وشواد اسمح لي، والشذوذ لا، والسب والشتم لا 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 لا. الله ودي على الشذوذ. الشذوذ شنو هو؟ انا اش قلت؟ انا شهادة ديال شنو الشذوذ؟ كلمة فضفاضة شذوذ، هما فهموها اللي مراد نيت بالشذوذ فهموها كيف ما بغاو شغلهم، ولكن انا قلت شاد. شاد هو الخروج على المألوف، الخروج على العادة. اذا اشنا فين انا سبيت شي واحد؟ ما سبيت حتى شي واحد، وهما الا اعتقدوا انه سب هذاك وقد سيدي راه المحكمة كاينه، ما كاين حتى مشكل. هي هي دابا كاع وليت تقولي المحكمة اللي بغى يدعي ليها المحكمة. ماشي مشكل، حيت ما عنده حتى شي اثبات عليا انني سبيته. شكون هذا اللي سبيت؟ شكون اللي انا قلت في حقه اغلب؟ كيقول لك انت برقم وانا نفهم كلشي كيعرف شكون كتقصدي. لا فاطمة لا اسمح لي، لا شواد يمارسون شذوذهم عبر الافلام. انا ملي تنهضر على الشذوذ ما تنهضرش على الشذوذ الجنسي. ولا ياش وين الشذوذ؟ ايوا يفهموه، ولا كان الفكر ديالهم شوية واسع. ماشي الشاذ، الا ما كانش عندهم الفكر الشاذ يفهموه. واش قصدتي لاله فاطمة؟ سمعتك مزيان باش ما نجاوبش. الا ما كانش عندهم الفكر الشاذ غيفهموك. طبعا مزيان. اش قصدتي؟ الشذوذ فياش؟ ايوا الشذوذ هو الخروج على المألوف. انا ما كنجي ندير واحد شي حاجة باش نتقاضى فلوس ونخدم واحد الايديولوجية معينة، لا سمح لي. لا. الفكر الاسلامي هو هذا. لا ماشي الفكر الاسلامي، الفكر الاسلامي السياسي. انا سيدي مسلمة وعندي فكر اسلامي سياسي، وشنو ماشي من حقي. قولي تسوقك. لا ماشي من حقي.